اهلا بيكم. فيديو جديد وتعالوا اكلمكم فيه عن اداه اضافتها ادوبي الى برنامج الفوتوشوب 2024. الاداه دي اسمها الريموف تول. الريموف تول دي بقت اداه جديده موجوده عندي في الفوتوشوب، بتساعدني كتير جدا في ازاله العناصر الغير مهمه في الصور الفوتوغرافيه. انا دكتور محمد عفيفي، استاذ التصميم بكليه الفنون التطبيقيه. تعالوا معايا نشوف الفيديو دوت ازاي نقدر نتعامل مع اداه الريموف تول الجديده اللي موجوده في برنامج فوتوشوب 2024. مرة تانية هنتكلم على أداة الريموف تول اللي تم إضافتها إلى صندوق الأدوات في برنامج الفوتوشوب 2024. أداة الريموف تول أصبحت بديل عن إني أعمل سيلكت أو أحدد عنصر معين داخل برنامج الفوتوشوب وابتدي أزيله من الصورة بتاعتي. كنا زمان في الفوتوشوب الفيرجنات اللي قبل كده أو الفيرجنات السابقة أو الإصدارات السابقة كنا بنستخدم الأداة اللي اسمها أو الخيار اللي اسمه كونتنت أوير فيل اللي موجود عندنا في الفوتوشوب. الكونتنت اوير كان بيحاول انه يعالج لي المناطق ديت ويديني نتائج كويسه جدا مفيش فيها اي مشكله. في الفوتوشوب الجديد 2024 نزلوا اداه جديده، هي عباره عن اداه موجوده في صندوق الادوات. نقدر نعمل سيلكت على الاداه دي او نتارجت الاداه دي او ناكتف الاداه دي ونروح نستخدم فرشه معينه ونرسم بالفرشه ديت على الشكل اللي احنا محتاجين اننا نزيله في برنامج الفوتوشوب. لكن الجديد هنا ان الفوتوشوب اصبح بيستخدم الذكاء الاصطناعي في ازالة العناصر اللي احنا بنتكلم عليها. احنا قبل كده لما كنا بنستخدم الكونتنت اوير هو كان بيحاول يشوف في المساحات الجانبية او المحيطة بالشكل اللي انا عامل عليه سيلكت، لدرجة ان احنا كمان كنا بنحاول نضيف على السيلكت ده مساحة زيادة حوالي مثلا 5 بكسل 10 بكسل زي ما يكون، عشان يقدر هو يشوف المساحات المحيطة وبالتالي يقدر يعالج المنطقة ديت ويزيل العنصر على اساس المنطقة المحيطة بيه. لكن في أداة الريموف تول الجديدة اللي موجودة على الإصدار 2024 ما فيهاش الموضوع ده. انت كل الحكاية انك هتمسك الأداة وتمشي بيها على العنصر وبعد كده هو تلقائيا بيتصل بالإنترنت على الكرياتيف كلاود ويبتدي يحاول يشوف أقرب شيء في المعالجات اللي موجودة ويعالج لك الصورة بجودة عالية جدا بدون ما يكون في أي أثر للإزالة اللي احنا بنحاول نعملها. كمان في اوبشن تاني للخيار دوت انك تمشي بالفرشة حوالين العنصر من بره، مش لازم ترسم عليه هو نفسه، وهو برضه هيبتدي يشوف المحتوى الداخلي للمنطقة اللي انت رسمتها، بحيث ان هو هيفهم ان الخط اللي انت اتحركت بيه او الحركة بتاعتك اللي انت استخدمت فيها الأداة ديت هيفهم انها كما لو كانت تحديد حوالين عنصر انت عايز تشيله او عايز تستبدله، وبسرعة جدا بيبتدي يستبدلك العنصر دوت وبعد كده بيبتدي يشتغل على الأرضية ويعالج الصورة بكل كفاءة واقتدار عشان يطلع لك نتيجة كويسة جدا كنا طبعا بنطلعها بصعوبة مع الإصدارات القديمة. تعالوا مع بعض نشوف على البرنامج عندي هنا في برنامج الفوتوشوب. تعالوا نشوف مع بعض ازاي احنا بنستخدم الأداة ديت حتى من الإمكانيات اللي مدهاني الفوتوشوب على الإنترنت. هنبص على الأداة دي بتشتغل ازاي. تعالوا مع بعض نشوف على الكمبيوتر على برنامج الفوتوشوب 2024 ازاي استخدم الريموف تول من على البرنامج بكل بساطة وسهولة زي ما احنا هنشوف كده. تعالوا معايا نشوف على شاشة الكمبيوتر. شوفوا معايا بستخدم الأداة وبسرعة جدا بروح أمشي على العنصر زي ما احنا شايفين. هي عبارة عن فرشة ممكن تكبيرها وتصغيرها عادي جدا من شريط الخيارات، وممكن بكل بساطة أشيل العنصر زي ما احنا شوف. كمان أقدر إني بالفرشة أعمل خط أو تحديد حوالين العنصر وهو بالتالي يعمل لي تعبئة عليه كله ويشيله مباشرة زي ما احنا شايفين. شوفوا كمان معايا لو ناحية اليمين كده البنت اللي موجودة في الجنب دي لو انا حددت عليها برضه هيضيف المنطقة اللي بالنور البنفسجي وبسرعة جدا هيشيلها زي ما احنا شفنا. يبقى بكل سهولة جدا باستخدام أداة الريموف تول نقدر نشيل أي عنصر دخيل على الصورة الفوتوغرافية بتاعتنا. بكده أكون وريت لحضراتكم ازاي نستخدم الريموف تول الأداة الجديدة اللي موجودة في برنامج الفوتوشوب 2024. انتظروني في فيديوهات تانية جديدة، وإذا عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عندك أي استفسار يا ريت تكتبه لي في التعليقات وإن شاء الله في أقرب فرصة هرد عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.